كوني بارك ربي يحرزك كوني مثلا قيد نوغا لوغ داني غتدول تا غينيا ايوا كني دانا نمشي جهد بواكرانا خاطر الواجب لان غنمشي نجهد الكليه انا في كافو الوالي تا كافو دي واي الكليه بغاو دينا مثلا ابري لا فين دو لا فيديو بغاو اتولي بلي كون سنات ليفونجيل ا 3 دي اتولي كلشي كوم ان فيلم هاد الولي ما يقدناش الكليه ما يدارش المسكيده شغل سي با نوفو دايما كي نشوف نقول سيدي ربي انا دي ضروري مثلا قبيل زران ميدا ديزنيونا كنا من الكليه طوال كيتقرشا الله دينا فوقينين هضره سو لو بيان مالاكي c'est d'abord il faut comment traiter avec Dieu. On doit traiter avec Dieu, non pas avec l'homme. Et maintenant, traiter avec l'homme, il n'y a pas de solution. Mais traiter avec Dieu les choses, là, il y a des solutions. Parce que ni Rabbi ou Cheikh Makaït maintenant. Si voici Rabbi Zmernet maintenant, avec vraiment l'islam à voir ce qu'il y a. Ou l'islam عندنا maintenant. Vrai, c'est une anecdote avec une petite anecdote, une petite histoire qui est. Tu sais, mais c'est les garçons qui ne sont pas admis dans le cirque. المانينس راسونا كينيا deux animaux où ça a un rôle à jouer dans le cirque. مزوارو غيول pourquoi غيول parce que غيول كينيا يسال لا روطار ديال الفهمه يوارد هاد الديسيبلين يسال لا روطار ديال الفهمه وسين دوشن وشنا كينيا سي الكونترا الى دو لافونس وشنا كينيا الى لافونس ديال الفهمه دونك لا نسينا كينيا مكرد يوم دو لافونس واحد الروطار يتمنى السيدي سي لا ميم شوز من السيدي يون دوشن وايد داريول وشنين يسلحوا ياغيول زران بلي كاغيول ما ديك الصباح وتخمم مالا غادي نروح حشايش ندايش ما فكرش الماكله ذلالي غادي كتجرات اتي الضفر يا ناس زايده فاش تاكيني غادا دير باغ اكزومبل هيدا في الكبريت هذا في غيول الكبريت زمره تركبوا تنهار ديال واحد اي كيتبان نورمال يسالك ويتخمم مي باغ كونتر واش خطير الصباح تزيك ما ديك الوشن يسا ان اوبجيكتيف لوبجيكتيف سي شوت اي مثلا غادي يسقل او ميم طون الشن ما يحس الحفر برا الحوال بعض يخمت هادي يخمت سلاقل مي قادا اوب غادي يخدم الشغليست او ميم طون الشن يتسكر باغ راه يتسكر انا غير ما فكر سالي شنو واش راني يقين هكا هني غادي يسير غادي تسوقو مي بار كونتر دمضا والشن دا مخار يخدم لك يستا مانيبيلاتور ذو حرش والشن ذو حرش الكمينة يتمثل السيدي سي لا ميم شوز مثلا سي دي مانيبيلاتور دي حرشن الكمين سيدي ربي الولد غادي فايقينيا امريكان تهضر في يعقوب ماشي كان يعقوب كان يخدع مثلا كل لا كي دي بيان مانا مي بلوس كو سا يعقوب باش تخدم يعقوب exactement اديني سي ان مانيبيلاتور سي ان غران مانيبيلاتور سي ان تري غران مانيبيلاتور لا بروف اسمي دوغال اسمي دوغال سي تموت بابيلون يوالد ابري شكاسي كباس دي بريزون توالي ما يتمثل الكمي كاع يا ربي تقص يعني تقص خاطر ماشي كان يمانيبيلي الحاجه حوايج مي ميمديرش مانيبيلي في كاس شي يغماس في كاس روماني في كاس ريال في كاس كرارين في كاس قلواشي في كاس كلشي يغماس يوكني غادي بحال فين يغماس اسيدي سي لا ميم شوز تمشي مثلا لا تسكن لي سوتيان سكنينات جوست بور غاني دي فرار واش نقول لها خاطر ساهنا تلزم تنسيد ربي وساهنا روح لسيدي ربي هو نسيد ربي حنا ما ننسى اشو خدمنا في مالكينيا الا قاد في لي صور ديال قاد في لي سوتيان هادو اورغانيزين لي فواياج كلين يوكني غتخمنا اسميس ادرب حنا مثلا نو سي في باك ديال غيما سا في باك كاونتما ماشي كتدير ليغليز مثلا ليغليس الا قصدو الصفا نكوني الا قندو الصفا الا الكرات سميتو يعقوب كي كنا ديال غير كليه الا قات هنا هذاك روادي مثلا دون شاك بيرسون الا يعقوب كي مثلا ديك من الا قد غنكونفيرتي الا قد نغطى سيدي ربي مثلا اخاطر مد نغطى سيدي ربي تينكرا انزرات كلشي تي مثلا الى قبل ما ديال الطبيعه سون كاركتير الى قد يفدر عندنا هو اللي قلت صار وقت نطيو حمل سطاكينيا غني ناس بنا ولا شيء ناس سي فري que tu es un Yahoo parce que je m'appelle Yahoo c'est vrai que tu es un Yahoo mais tu n'as pas le caractère de Yahoo نكمل ناس je vais t'expliquer او دينا مثلا سي فري وسال كاركتيرنا لكن ما قيموك ديما غتمهني ويسمع نسات تطفي لنا يخمم لنا على عقليتنا يمكن ستاتي لي شوز يمكن نخدمها الكليه انت لو كما تقيم كان تصارد الشم تخمم الكليه مو تزمير باسكو سال كاركتيرنا اتاشي المسيح سي لا ميم شوز سي لا ميم شوز الزمر داك ما غترتش من المسيح
نوصل الكاركتر المسيح عطاش كيما مثلا وي بوكو دو فرازات رفضوا اسم المسيح سي فري سون كريتيان سي فري ميزون با لو كاركتر ديك وتخمم عن المسيح وسانا نسلو سطنا سيدي ربي من المسيح الكمي غيبا او تما الا قنفدل الا قد نوا لا غورس الا قنجي سيدي ربي غادي يخدم ديكنا يا سيدي ربي يا دي يعقوب غير يا دي يعقوب باسكو سي ان غران مانيبيلاتور ماشي كان يبغي يصور شي سوينات مي اونكور يتمانيبيلي ابري ناس صافي ناس نو سي با كوم سا تو اريت يصبر الناس مي تو اريت اسكي سيدي ربي سي لا ميم شوز يصبر المسكيده ينس مي نسر تو اريت سي ما تقاد كلمه مسكيده والحركات مسكيده سينا تينكارا ما تكون كانت مسكيده تينكارا كيما يتمثل لقد نغطى تاع سيدي ربي الا قد نغطى تاع سيدي ربي يبغى شتي كيما نغطى تاع سيدي ربي سيدي ربي غادي يخدم دينا ولا من لا ديرنيير فوا ولا مش اسرائيل يبغي سيدي ربي على ليجيبت جوستومون ادو الوغ فاشو يبغى ليجيبت ايغار نزوال ناد بليك سي بور ديتروير او كاين البياني مان اكيد ولا يتمثل ماشي ما كان نروح نبون شي السن بيان سور ضمن ردينا ارنان جيماجين ميم دينا كملن اداون دا نسلا مانيبيلاسيون شو واش تاعي ماشي دا ربي با بيرمي سي ربي با بيرمي سينا اينوك سانوك راح حسن اينوك سانوك راح حسنك دينا الميوغان سي دي زاسكلاف الميوغان سي دي زاسكلاف يتمثل ذين يصفرح زعما يغار باسكو لو جوجمون il commence de la maison de Dieu يتمثل le jugement il commence de la maison de Dieu وكي زمان ما تفهم يتمثل 1 Pierre 4 verset 17 الجوجمون دو قوان سيدي ربي يتمثل سبو خمس سيدي ربي الجوجمون نكني اي حسب سيدي ربي نكني اي حسب سيدي ربي يتمثل دي مزوره فريمون دي ليغ لو فيرسي مزور في كاع كزاكيني دون جوجوي 24 فيرسي 4 اتفهم دينا اول سيدي ربي يقراس في كي غادر راكين لا مونتان دو سير ايزايو ومعنا اختلاف كي راك اسميس للتراجيد دو كانان يعقوب نزرب لك تلقيت une promesse يفكر سيدي ربي يا ابراهام يا ايزاك ابري اوسي جاكوب دونك يفكياس ما مثل ما تولي جوست اكوتي الناس فكي غاس هذا راكيني نسير ايزايو دا دريش يفكياس هذا ولاش درت مي لا ديفيرونس يسا لا بي ولا شويه ديرونجي مي اسرائيل خاص يفكياس كاني يبغي على جيبت ايغار parce qu'il ne peut pas vivre Dieu ne permettra jamais Yaakov Adiash comme manipulateur parce que c'est une terre sainte. Dieu ne permettra jamais autant enfant de Dieu, autant croyant, c'est la manipulation, c'est la dissimulation, autant chrétien. Dieu ne permettra pas ça. Alors, هذاك من قولني تزرع بليك اللي جبت فدان ايمان تسفري فدان فرعون يبدا ثني مرنيا يبدا فرعون هني كان لو كان مقد دون اكزود 5 اتوالم سي ان كليا دين فدان لا سوفرانس نسن فدا لا سوفرانس نسن دي اكزود 14 اكزود 5 فيرسي 14 15 تولي مثلا ديجا قبل ما نزوالو يروح موسى سميس ادي الزر فرعون ديجا راسلي البوبل مي البوبل واش دق حد المعنى ولا منا لا واش دق حد المعنى غير راسنا واش دق حد المعنى جانت ناس هي روح اخدم لا خدم انا نظر نسن دايما غير كنا ساقيه الهضار مي نخدم الشغل نسن مي معليش ولا تحسن مي معليش باسكو يغير اليو بنادم ما يهضروا ربي هادي ولا سوسيون سي ربي هادي سوسيون هيومان تكمل مي دون فيرسي مثلا 14 سيدي مثلا 13 14 اما 15 اتفهم ذين اش يخدم فرعون دابور ابريدا مزوارو يريس لا شارجيني ونتولو نتسك غير يمكن يسميس لا باي يوا كاين تخدم بلي كان تخدم لا كونتيتيني ديجا تبدا الحرس اكيد تبدا مثلا ميم وتمسكيده ابري ما تكمل تبدا ايش تاكيني ils ont pas بوسوسنا تخدمين كي تلاقي تخدمين لو ممبر دو بريك يخدمين اش نخدم نروح عند لي ريسبونسابل ني سميس l'armée pharaon et les responsables israéliens parce qu'ils ont établi des responsables israéliens pour le peuple d'Israël. Après, les responsables israéliens. Après, les responsables israéliens, l'armée pharaon, les commissaires pharaon, اش خدمن روح انا سور بلاصه تشكيل اسميس
فرعون رحنا فرعون شكي نسينا فرعون نكوني قداشني كثان توالير امي كيخدم لي كوميسيون فلانا ايت مثلا ولا ما لحقتش مشى من داكيا ساينات تولا ما كان ثانو غوارنا في الجزائر بارمي لي زكينا كل اما دي فكاير تما دي زوزو سيرتو تولا ما مثلا تبدا شويه زانتيميداسيون شويه كاينين ابري عندنا لا فيتا سوبيريور لا فيتا سوبيريور سي كوا غلقان لي زيغليز اما كنيز ندينا ثورا فوالا سميس ادخل من ديبليك ونتكالا باي صدر اسخا المعنى الشغل ونتكرا الكارداك ونتكرا لاغريمون سوا تخدم ديو فرعون يفو با ديك لاغريمون او كونترير لي سيكيد امكاش ديكوراجي الباب نرجع لنا نهار كليه ابري شو خدم من لي ريسبونسابل غيني روح ندور على ريسبونسابل ني وثنتن La première chose, je me dans Exode 5, 13, 14, 15, d'abord, où sont les responsables. Où sont les responsables du peuple d'Israël. Est-ce qu'il y a un autre des msvidou? Voilà, quand tu as photos avec voilà, même les vidéos, ou d'Arouris, ou d'Afousis, ou d'Cetis, ou d'Antelis, c'est حاسس في فيسبوك فراش تلاقيني نحزن خاطر بظن دنتيلاس. Dantilas, مثلا ايش اللي يطرا دايرة تما تكونستاتي ميم دون لا بيب سي ماركي كوم كوا لي زيميسيار نيم فرعون وثن لي ريسبونسابل اكيد ليه نوتن اش خدم لابريم لي ريسبونسابل روح نشكي فرعون ما ادركتش فرعون اش كان لي زيميسيار نيم تشكي فرعون يوتي رومي شكي على كلمات مي سي با بوسيبل ذو هاين الور سيرتينمون سي موا كي ايماجيني ما كنروح انا شكينا فرعون اش هاتين فرعون نكوني اللي قداشنيك اثان موقد الفاطمي قاعد الفلانه اثان موقد سالوم كيدوتن موقد صدراوي كيزكزوان موقد تولا كيسافوسي وسيدي سانيو موقد ارتيطيو كل يوم كاش دخل نهار كل اتسووني فرعون كتسولف فرعون كان قدام روح انا بريد دو لا ولايه تسوون ديسكون انت فرعون ذي الوالدين تشقاني بدا كتدور يا خمايلات مي سي با بوسيبل وتزمر راك ما كي تزمر لك ما كاين انت شقاتني تروح الشكل انت تفكد العقل ما تاينش شقال زمر راه نغمي كذا كاين الحوت مانيفيستين دي فرنسا اسقارن فريمون مسيو ماكرون يلا نيكا وناغ في خدم براسيون في ديالو كتخدم سميس براسيون كنا اغلين تمشي ديونا ايات مثلا صغيره تخمم سمحتي صغيره تخمم مثلا ماكرون بالذات لو مردا يخدم يدها تموت غير الجيريان تخدم دي تمورتيس صافي اش كواسي كينيا الا صحاح ديال البابل سهني كات يخدم ديك صنع خسار اش حق من ذا وروح اسف وروح اسطيط وروح وضغط الجار وادي ودان ايش ديك هوك ديس انت رحت لك شي يخدم عيني عليك شي اي انا كنقول لك كتسوى ما تسرع ما تركوا ليا واش بدني هما وتبدي واش ما كاين مثلا الا قاد زرومون دوا تريتي افيك ديو ايت مثلا اون دوا تريتي افيك ديو heureusement qu'il y a deux hommes il y a des hommes qui traitent avec Dieu il y avait Aaron il y avait Moïse Aaron le حون فرعون pour traiter Yidus ايت مثلا mais entre temps le peuple les responsables ils ont pas écouté nous connaissons ما قال خاطر on doit traiter avec Dieu mais nous vraiment traiter avec Dieu اش قال خاطر alors j'imagine après Moïse il commence à traiter avec Dieu il commence à parler Dieu Moïse il a compris que le combat ce n'est pas contre la chair au sol mais contre les puissances démoniaques يفهم اش تاقيني موسى pourquoi خاطر سمك واحد ابدا زورا ورس il y avait la confrontation تاع les magiciens وكذا نتا مثلا il y avait une confrontation donc كتزرم بليك فرعون il est influencé derrière lui il y a des satanistes derrière lui des gens qui le manipulent وكذا اش تاقيني ايوا خاطر ما جان البابل دو ديو هذياش c'est une catastrophe pour eux parce que le peuple de Dieu sont dans la lumière ils sont de la vie donc la كتفيق مشوا اش تاقيني alors heureusement qu'il se traite Il commence à parler avec Dieu. Mais le peuple n'écoutait pas. Le peuple n'écoutait pas. Les responsables du peuple n'écoutaient pas. La preuve. Les responsables du peuple d'Israël. La preuve. Mais à un moment, lorsqu'il y avait le dialogue qui s'est établi entre Dieu et Moïse, ou que de Aaron, lorsqu'il commence à traiter avec Dieu, et Dieu il commence vraiment à leur dicter un كيخدم اش يخدم بدات لي سانكسيون
vous êtes des sanctions. أي مثل نكوني نسيقي دانسي la même chose. On doit أي مثل أدنويت اسميس des directives de prière. Moussa يفكاس ربي des sanctions. يفكاس des sanctions parce qu'il prie et Dieu dirige la situation. يوكنين أمكا دينير أمكا يتفرعون. ماشي أمكا يدرس مي أمكا يخدم. يتكاس ربي des directives. نكوني دانا سيقي مثل nous avons besoin de communion avec Dieu. يوكنين des directions de prière. Comment cibler le gouvernement guinéen, comment cibler le wali guinéen. C'est ça, on doit le chercher dans la prière, dans le jeûne. Le problème, le problème, parce que le problème, ça se traite dans la prière. Soit ولا نسيد ربي إلا كان نخدم الحوايج يتمثل ولا ما يتمثل يقدر رانا كل يوم يتمشى لكن لي سميس لي ريسبونسابل دو بوبل توثن اللي كراتيا لا ريسبونسابل دو كراتيا وتوثن اتولي بلي ذاك يروح نشتينا فرعون لا ميم شوز بهذا يروح نشتي داني سميس الوالي وكذا هناك لي ديريجون كاين الجيريا ميم بنضمن مع الخارج اتولي بليك ولاش الحجه غجديد كلشي لا ديال لابيب كلشي توقف ديال لابيب ايات مثلا كلشي توقف ديال لابيب مي اتيماجيني خطوره ما كنفذان اتوالي نفوس نسيد ربي لا يتحرك ما كنتولي نفوس نسيد ربي باسكو مويز لا يتزلى مويز يشم كومونس ان نيغوسيا افيك دو لا سورتي دو بوبل يتفهم ان مكا يزال ان مكا يخدموا كل الحوايج اي مثلا داكين حاجه نقول اون دوا ايات مثلا كومونسي ان نيغوسيا افيك دو ا بارلي افيك دو سور لا مانيير ان مكا دو فورسي لا سيتوياسيون غينيا ان كتاكين uniquement des زاليتي مثلا on va commencer à chercher ايات مثلا ان كايت مثلا غادي ديجا ربي ديال الزاليت ام كي تفكر بدي ديراكتيفيت مثلا ماشي كان كنقول في مثلا سي فو ايات مثلا سي ني با كوم سا الور ما كان ولا اتافونس الحوايج اتافونس الحوايج et le peuple il commence à respirer ماشي اتريسبيري ماكني الحون فرعون بور ريكلامي نو اتريسبيري ماكني يا بي ان نوم دو زون ارون او كد مويز لا تزلان ماكني ايزون تريتي لي شوز كنا الحال دون ليسبري ايات مثلا سي سا ايات مثلا و ميم طون سي ربي سي لا بيرمي سا يا كومين كيلك شوز دو سبيسيال للحجام يسال ازاد اي خريت مثلا دو لا بيرمي تيجي خاطر ولا ابراهام il a connu Dieu, il a la révélation de Dieu. Après, Isaac, la même chose. Jacob reste حرايمين, il a quand même une relation avec Dieu. Mais أراويس. يصحفرس إن تحرايم ثنينس. يبوث من حرايم ثنينس أنت يموت يروح سمكانيس. Mais أراويس قيمس حرايم ثنين. Ici, Darby ne permettra jamais à une église de chercher dans la perversité. Jamais, ici, Darby, il va permettre à ses enfants de chercher. Jamais. Jamais. Ils ne sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Il m'a dit qu'il m'a dit le harasfa ou zmerda tu vas bien. Il m'a dit tu as dit noir. Ou tu vas dire le cas, tu vas faire le cas. Il y aura pas de miracle maintenant. Des mots que ça n'a même pas la notion à les responsables. Et pourtant, c'est Darby. سنان ربي هذا نجوم سنان عارف ربي الكل سي لو بابل دو ديو فاهمة سي لو بابل دو ديو ومعناه اي ثمثل فهمنا شمك رحنا غورسنا ناس فرعون نو سون تي سيرفيتور mais c'est un mensonge. Ils ne sont pas les serviteurs de Pharaon, ils sont les serviteurs de Dieu, de l'Éternel. Parce qu'Abraham, Isaac et Jacob ont fait l'alliance avec Dieu. Ils sont des enfants de l'alliance. Attaquez les chrétiens, soit des entre guillemets, soit des messiahs. Mais ils ont fait l'alliance avec Dieu. Mais تشاشين أحسن الدونيث تشاشين الدونيث وتشاشين على غير ربي شو le peuple d'Israël يتمثل. Donc c'est très important. Alors الرشيدي وقال ذكرن والسينا راه سيد ربي. ديجا ولكن هاني الصغر يفايا ذو الشمد حرايمين لا ريسبونسابل يعقوب اهنا الصغار يبوث نشرف يجي نحفظ لا ديسيميلاسيون et la manipulation c'est le responsable qui bosse ça les هذا صحفظ le peuple comme كان السيد ربي ام كان الحلوك السيد ربي ام كان ازيتو درتسن صحفظ la dissimulation et la manipulation فوالا همش نضبط ولا الحاله ام يعقوب الكاركتر ديال يعقوب يسمى مثلا الكاركتر ديال يعقوب انا تهضر نقول انا خدم نقول مثلا
alors سيدي ربي شنو بغا يخدم يولى بليك لو بوبل كيدي يفكاش اون اوكازيون فافورابل اش كيت ايوا تلقى ربي لوكازيون فافورابل ايوا كنا ندي سناتا زمرتيس ايوا كنا ندي سناتا زمرتيس تزمرتني تشوف تزمرتني كويكي يتسوى تفدام تروحاون الساكي دون دي زيغليز تيسماضين شوط مقبر ثلاث مثلا شوط مقبر ثلاث مثلا وي سي تنسمتيا وسينا تعدى تكسروك ديول دغيناك عندي هضروا شكون الحمويه كينيا ديال المسكين ديوين فلوكوش دا صمام سي نورمال كما ناس ما تقيم دوك الكانون تقيم داك الكالفون تستحمض تقيم داك كيس رادياتور تستحمض باسكو تقي لا شالور وما انا ماشي دون شومبر فروال عندي سميدار الوغ ما تلحو دوك دويتون تيمس الحراره اترى من نسا ما تلحو دوك وبعض الشمال تفضى من نسا انك دو الطلبه تعرض ولا مش تكسر ولا شينات اكنت الحيض كما ضف ايمانك دونك سي تري امبورطون تو as engagé ta vie كما الا قدروا الخبر ديما كما الو سي دار باش لا بيرميش تاكينيا قرويس يكسس ناكل الماتريني فيك تكلم خاطر تكلمنا في الماتريال يعقوب يتشاف الماترينيس هذا تدغل الكماس دارو كذا تسكينا في صور دينسن تدغل الماتسن سي لي صالير سي لي فواياج واش تاكل ناقنا او ديما كما تحملت على بيسونس سي ربي على بريزونس سي ربي هذه اش لي ميراكل يا شيما سي سا اغما انك voici les signes qui accompagneront ceux qui ont cru au mon nom ils chasseront des démons ils parleront de nouvelles langues ils imposeront une maladie les malades seront guéris c'est ça اغما même si quelques breuvages ils ne feront point de mal c'est ça اغما tu dois refléter la présence de Sidarabia, la puissance de Sidarabia. Mais le peuple d'Israël, ils ne l'ont pas reflété. Mais par contre, le Moïse, il s'en a rabbi, il me l'a rabbi. Et je veux dire, il bout une démonstration. Il bout vraiment الحوايج سواء فرعون يوهم سواء فرعون يغادر فيه سواء فرعون يفكيس هذه يخمم مني قال حق المالا الوضع ربي يقيني ايوا باسكو هو دار الميراكل مثلا باسكو فرعون il n'a pas vu le miracle parmi le peuple ني وغا سيدي ديانين ولا شي ولا لا mais du bon Moussa là il commence à voir la main de Dieu اش قال باش توقيني ولا مزوري غير ذاك كان دي شحال حاجه مي ولا بليس كو سا ولا بليك يا لا بويسونس سيدي ربي alors donc سيدي ربي مثلا Dieu dans sa bonté Dieu dans son amour c'était une occasion favorable يغيفكا ونيفكا يغيفكا ناركوليا يوكلنا ولا فوسيس ثم زوارو يوث فرعون pourquoi يقوث فرعون مثلا c'est une question inscrite pourquoi Dieu اش سي سيدي ربي il j'étais suscité uniquement pour éclater ma gloire الناس في الدقيق كان فرعون جوست كان يوكلني تفكنا ثمنك ثوليش إلا قدر لا سيتواسيون كيني كو ديو ا بيرمي جوست كان يوكلني ونتفكن بليك ربي هذا ربي ذيك هنوان ديال القاعه مثلا إلا قدر ما نشتاقيني غتفيقهم الناس فرعون جيتي سيتي جوست يوكل كان بور ايكلاتي ما غلوار الزرم اي غرايت مثلا باسكو ذا نتسان يكسسني كلي انت تكسل مكتيت كان دي دانيال عندك الرواني انا بدا زعما خسر وصفيه داز الطجره الناس جذبتو الطجره جداس الجدرينس المانيس تهضر عفونات الناس ذورا غتحصل ايا قليل ادوت فلاكو كفور اتشر الحشيش وما حاشا مالي تدوانيك يواليك دلاقليك أتستعرف الصربية باللي كنتسان تسفدني كذاني اسمي كستعرفوك صربي شو كثران يوغال تسمكن سوا دارترونيس الزمان مثلا ديما يتمثل تقول المعنى واش تلقي سيدي ربي اللي كفرعون اللي كات لوتوريتي يبغاو دي سنات ميم لوتوريتي ذنك سي ديو لوتوريتي سي لوي كي يطابلي ولا شو تسدد يكريسي فرعون يفكيش دا كوز موسى يسقل الحيطه الكليه جوست كان الديسناتي البوبل d'Israël ذي الوقت اللي وقعتنا محمد تحلم فرعون اور كو لا سوليسيون ني با شي فراغ اتسانا غوري اتيوني قال سيدي ربي اتسانا سيدي ربي في الله الور مويز لا ديمونطري لا بويسونس سيدي ربي لا ديمونطري لا بويسونس سيدي ربي مثلا امك شوف كاين بونيفيسي فراغ انمي فرعون يلاشي يسرح أي تمثل لو كان ذا تركيم لي شوز دون لا بريير اون فا تريتي لي شوز دون لا بريير اي دون لو جون Pharaon a dit cela. Le roi, le roi a dit cela, il dit mais on doit traiter les choses dans le jeûne et la prière. On doit chercher des directives. Il y a 4 points. Un chrétien, il a 4 ans. Blik Sidi Rabbi,
الانسان يخلق كل شيء، اذا الانسان كي كونترول كل شيء غايت مثلا ثم زواروت الانسان كتداني جدا لي زوتوريتي انك اونوري زوتوريتي كان il n'y a aucune autorité qui ne vient pas de Dieu car toute autorité sont établies par Dieu ذاكي سناتد بليك سلوي كي يطابلي يتسروسو يتكسد ربي اكيسوس اكيكس وكاين سيدي ربينا ذواكين إذ يسوع المسيح يشوع المشيا ذواكين مثلا يسروسو يتكس ذواكين الور يسناتد ديال الباساج كينيا بليك فرعون ان ريان دي تو دايوغ نتيس يقارن ان موسى يقارن دي موسى جون دون سيسيون كور المانيس نتيس يقارن فرعون باللي خدمات الشعب اذا قال ظلم ذي التسانس يقارن الوالي كيني الجوفرمون جيريا اكون حرصا يوكن كل مين غتسوق مع غورس تجيني مع غورس انجمت مع غورس يوكني اديغرا فوسي سوق يصدر بدي شمع هات الماس نوت فغا مالا ما تولي من العظيمه السيده ربيه نوت فغا مالا تسونتي في مسم السيده ربيه فو نفولي با ربي سيقال الى اون دو سيكتور دو فراغ الماس يقال اوتيتن انو يسل يبغى تسوق يبغى نسوق غورس mais on ne verra là. Alors, mais quand même, heureusement qu'il y a 2 ans, il y a Aaron, il y a Moïse, ils ont joué, ils ont compris les choses. Ils ont compris les choses. Et gloire à Dieu. Après, le peuple est fort. Donc, c'est la première étape. Le peuple est fort. Nous avons 4 points. Le premier point, Rabbi Yusuf Erdoudis. Il s'attache de l'autorité devant toi n'est rien du tout. خاص أبدو يوسف مالا الناس فرعون الناس كي قداشني نو تقدرش تسيد ربي ديك هنا المسيح vous vivez dans le monde mais vous ne participez pas au monde نكون تشاشي الدول ماشي الدول اللي مثلا نكون شو لي زامباسادور اوني دي زامباسادور هاي مثلا الا كتفيق نسوا شتاكيني دونك لا بروميير ايتاب ان كريتيان كي دوا اكسبيريمونتي كو لوتوريتي ديالي il revient à Dieu ربك تبدا ربك تكسن اكني موزي لافرونتي فرعون نكون يلقى لافرونتي الي نوالا سميس ماردوشي نوالا دانيال نوالا جون باتيست نوالا لابوتر بول نوالا سميس يسوع المسيح نوالا ذاك بدا ils ont affronté tous les autres نكون داني سي لا ميم شوز اون دوا با افوار بور دو ايت مثلا نو شيرش با دي سوليسيون الوقت اللي موسى خاطر سيدي ربي يخدم دي ديفرونت مانيير C'est Dieu qui choisit la manière de faire. Un cadeau. C'est pas à toi de choisir l'emballage. Mais tu sais dire un petit cadeau. Alors, tu vas jouer. Après, tu une directive. Mais ce n'est pas à toi de faire l'emballage. Mais tu cherches un cadeau. Non, non, c'est pas comme ça. Donc, la première étape est maintenant, il a un fiqat بالكسي d'arbi. إذا كواش تاكيني أي مثلا إذا نتكسب دادن نتكسن أكني يغدف كا ليماجيني دون دانيال في زموتني كجم يناش يشتاس زورانيس وتقلع فيها بسو الجدرة المانينس وتكساك لا روايوتينس مي أبري لا يطابلي يكسي ديالاتي أسمينا ديال الوقت يبوض الوقت يوغال يبوض الوقت ني غاسي سيدي ربي يساطانيني أبروب سو الناس تيف الدوانيس يستعرف ربي الى دوني كلوار ديو يوغا تفهم كان سي ديو يكسبدن لربي سوليسيون لا دوزيام ايطاب مثلا الا قاعد فهمون كراتيا تورا مي تفغان سي ليجيبت هاد الحوده الكليه اشد وفان البحر وفان لا مير روج واو داكي سي لا ناتور خاص يتمثل رولن دي فرعون فاسفل زربي سي فرعون مثل لا ناتور مي دا سيدي ربي يبغى تسون ديالك نجي دونا كاتورا غنمم سوسي صلا انا ايناس نقدر باش كان يفلاق بوكو كان يفلاق وتولي ما نشوف خدمات فرقيني ام كيش كطريح انا فرعون مي وفي من انا اذا لي با كومبروند ام كنا ناس ساكنين اي بورتون عايشين في لي غريزون لي ديفوس لي ليبيراسيون مي تشوف كل شيء هذا شنو مارشون لاكور أما كني يورم طابلو مسح يوسف يمسح كل مخنص توحي لك أسيدي ربي أتوالو ألور ميدي بواردينا لا ناتور شو تزمر يبغى زندي سفهم ميم لا ناتور سيدي ربي أكي قارن كيني إلى أردني إلى البحر الناس مستفتح كوسني لكم البحر الشرق سافي دو ميم لا ناتور إلي سوميز أديو آية مثلا ولاش الحاجة كيني با سوميز أديو ميم لا ناتور إل ميم إلي سوميز أديو إلى قد زرنا آية مثلا اشتاقيني إلي سوميز أديو دير البحر إلي هوب أفهمت قال يسكر يغزن دبرنا نو Après un moment, il est défaçonné, il les a accueillis, et il y a autant. Après, je suis dans des barrières, que tu en as fait.
مي سي فورميداب. اتوالي مسيد ربي خدم ميم لا ناتور ميم المسيح يفقنا غد انشتاقين ايات مثلا ميم المسيح يفقنا غد انشتاقين ميق الحنا في البحر مي سينا واضو وكذا يسميس لي فاغ سوسمن سا فو دير انو ما سي لو ميم ولكن قضيت ولكن بوسعيد مثلا ولكن يبقى شوف موسى اللي قاش نسقيدنا نكون ولا سي لو ميم ولا شوف مثلا الحجه يقنقسم يا با ايات مثلا دونك الا بغيتي كاع تزرم ايات مثلا الوغ دونك لا ناتور اوسي ايات مثلا تولام تغلق ابري ثليت المعنى سي ربي كيقال اللي كيكش دايما داني اللي كاين تكسن سي هاك الكونترا في لومانيتي ولا شوين يخدمني سي هوان نوانا داني البحر كي لي المعنى ناس اذا انت سان البحر في ليسا وتسقط طرا لا ايفيكتيفمون نوالا داني اش تلاقيني ابري بوضون لا تروازيام ايطاب دا شو شايف مثلا مي بوضون الصحراء الصحراء تزال مشو الصحراء يا با كونديسيون دو في يا با ريال تشا مور سيدي ربي يفكاس كلشي الماكله يشتغل يفكاس كلشي يعني حاجه يفكاس انت يفكا لازم تو ايات مثلا ولاش الحجه وزن تفكاها ولاش الحجه يقول يعني خصايت مثلا المناس كيقال سيدي ربي ميم الماكله غايديني وتقلق على يمانيك نيك نو سي با سو كو vous allez manger demain habillé car chaque jour se fait sa peine وتقلق على يمانيك سي دي زيتاب يبغى غاز نديني اسرائيل فيت موا كونفيونس نكيني جو برون اون شارج اي لا كاتريام ايطاب ايات مثلا اسمي دوالات موت نسن تاكيتي لا كاتريام ايطاب ايات مثلا تاكي سي تري امبورطون زاد شحال قيمه 4 سيكل فارا تونوك ثموت نسن الباب نديرو دوغال والسنات هيلسا كون اسباني فونتيير يانا مشاهديني سنين كان بلي كيف كاش كاين يجمع حد تونسا الكليه وميم طون لو كان يزرم دينا مي سيدي ربي شنو نخدم يزايا كون مثلا يا ريتني سام كان يمس اثموتنيش نيفكا اي مثلا اش كيقولوا سيدي ربي انك ما انك تيتشوجرات انك واحد يتشيك وجرات سيدي ربي اي كابابل تدير هكا اللي كابابل تدير اول كلمه دونك لي كاتر كاي طابا بليك سيدي ربي تيكس داني بلاني انت تكسب الى الكونترا في زوتوركينا في كلشي ولا شنو سي فانافوس كلشي هذيك الفاسنيس وسي لا ناتور الا دوبت كيش هو يخدم حتى غتسول بون لي فاغ البحر يسفن كلش لا كلشي حتى غتسول اسيني كي سكواد كلشي حتى غتسول الا قدر ما اشتاقين يبغى غادي سنات تزمر سيدي ربي بليك ديو اي كرون نوتر ديو ايت مثلا مي مالوزمون فهمنا لا مي توجور داير شو كتحسي في الحال باسكو ني راوند لو ديابل داير شوم لو ديابل فريمون ضحاي مي امقر حال تشورت سي دي روس تولا يصور ديال خسران لو بيان مال اكي يخسر لو بوبل دو ديو بظن ميمش من دون لا ديسيميلاسيون اي لو مونسونج لا مانيبيلاسيون الكلي سيدي ربي كسر كونشتني يبغى يدوز تموت كنعان لافينير نوفيل داكني الا قراش نصفا بوين دافيس مي مالوروزمون يتمثل داني لا بين دي سيدي سيدي ربي قلبنت خدمت ان فودور فغي كنا جماعة ومنا بليك ربك يبارك ونفك البركة مي في سور توا في سور فو ميم إلا قناة في منا إوا كنداغني أنا كنا نسوي خدمت جميع ونتزو خرايس ونخدم لك إلا خاطر مستني جوجمون أدنوي خاطر هذا والخير يكاتد دوكا غتروح لا بريزونس لسيدي ربي يكاتد دوكا غتروح لا بريزونس لسيدي ربي كمي جماعة أو تما المين دارت المياوان مثلا المياوان خاطر لا سوليسيون il est dans le jeûne, il est dans la prière أيات مثلا il est dans le jeûne, il est dans la prière مثلا بلا نلاقى هذيك الخفي ما نسيت مثلا إلا قرا خاطر ما فهمتش كي خافي منا سي فيني بور نو أيات مثلا سي فيني بور نو الكمية بغيت مثلا أو دينيغ ذي رحمة سيدي ربي إلا قرات سواليم أماكنين شوال أثان لاكيزاسيون أثان دهدرك خاطر أيات مثلا جو مو سون ريسبونسابل Je me sens responsable. Parce que même si mes frères, هضر على سيدي ربي زور على سيدي ربي يهضر يد. Alors مين يهضر سيدي ربي اش يدينا؟ إنك comment traiter avec Dieu, comment traiter avec moi. إنك تهضر فاش تقول on doit apprendre à traiter avec Dieu مثلا. On doit apprendre à prier آيات مثلا. On doit apprendre à prier. On doit apprendre à revenir vers lui. À jeûner, à prier, à traiter les choses dans l'esprit. أدنو على توبة آيات مثلا. خاطر آيات مثلا ما مازال كنت تكمل ما كاينين نتوما نفوس سيدي ربي.
وتولي مالا إلا الزرام لو بوبل ديجا ديفيرون كوكونا في السيناء لو كان يا اون دير ابوبري دو 9 mois ناض 10 mois الوغ سي بوسيبل سا فا بروندر دو طون لافير غيني كون ويتو الزمن ما تتقربن لكن الزمن ما تسبادم خاطر ما تكمل ما يتدف زعما الحومه تمانيفيستي با كاين صح تخدم ماشي وما انا ما تصوبت في مسمن سيدي ربي سيدي ربي ديك تينا دوطا سيدي ربي غاتلماس ديك تاتي في سيدي ربي كون وتباعا تقبل من الحوايج اي مثلا يا با سوسي اسرائيل ايزون با بور دو بيردر لور تيريتوار اسرائيل ا مومون ما كنروحان ايزون بيردو لا بروميس نيسن تروح حسن يزمن الحكم شي ما يفاك العقل لي بروبيني ساندا روحات اتي ديسبيرسيت كيف العقل اي ما خاطين اي ما خاطين ايوا باسكو يا نونجو شو لا بوليتيك مثلا شو لا بوليتيك مثلا قلنا ديك واش حسيت يقرا قراوات ما مدينا الهضره كاع الدنيا عطاش كمدانا فوالا ميم يبدا كاليكو كيني وني يديك شتي يدي قرا كاين مي فوالا نقل راه يدينا مثل يدينا غايت مثلا يدي هضرت ودي تمسكيدي ولا هضر كان في الدين ويدا 50 ربي حلا جار كلشي كيسنا كاع جروب مثلا سيدي كونغولي زافريكان كيني يصور دير كان دادين سوق شوني تاهدر جمعني صور دير ما عندنا ساك لا مارس نفكيو انت كار نو ما حلا جا نفكيو مغفو خاطر ولا بليك لا مانيبيولاسيون عاوديني غير إنسان يصل كيلو 50,000 الوغ 50,000 شحال من شحال قلال ما مفكد والفاض 5,000 تفرون تخلصنا كور نسن يرنا سميس الدوار نصوردي ما دكن دو ريسبونسابل هادفكر لا دي نسان تخلصن ميم دي تموت خورنايت مثلا شي لا ميم شوز سي لا ميم شوز مثلا الا قنتي خدت مسخره كاع دي الكذبه كاع لا مانيبيولاسيون مثلا كل ماجورتي دي زيغليز سا توك لي باتيمون ديال الانسان دايلانسن باتيمون دايلانسن سي راه ليغليز اكسكروي سي راه بالك لي يوثنا صدق ثلاثه صغار مي لا ماجورتي تساتوك لو باتيمون تساتوك خام ما سي هذاك ما اخر هذا شحال تخلص كان لي شارج سي 4 كوت ما سي لي راني واش نجي خاتخلص 2 مليون بار موا لي شارج 2 مليون بار موا لي شارج تخلص بيسك لا لوكاسيون تخلص دار مي ما تجي معاك واش تصور دي شارج دابا غيسن Il y a des gens qui ne rendent même pas compte, vous ne donnez même pas compte, ils peuvent ne s'y bien, à chose de choses de crème. مثلا arrêtons le mensonge, arrêtons le voile guérir, barكة تمسخير ترى ولا ترى بسيد ربيع ولا ترى سيد ربيع كمية مثلا إلا قد نغطى نثبت إلا قد نغطى سيد ربيع إلا قد نغطى الصفا آية مثلا وخرطا غير يتغنى أنت بيش أنا المال خاطر ماشي يدي غاتناغم غاتناغيدون كي ترى موكد ربيع يبوز دافونس تخسرون دافونس تخسرون مثلا دافونس تخسرون دكمي بغا كون دار غير مانويت مثلا نيكي لو كون وين ادون تاع سيدي ربي on va traiter avec Dieu on va s'appuyer sur la parole اشو تقرا لا بارول مثلا تغادي صحيت مثلا qu'est-ce qu'il dit la parole qu'est-ce qu'il dit la parole est-ce que mon a réussi parce que ça s'appuie pas sur la parole mais maintenant vraiment on a réussi on va s'appuyer sur la parole ولا من ولد ولا سيدي ربي واش مشابه راه سي كدا تاش مسكينه ايش مشابه يبغاوني غايت مثلا اكون جا هنا سيدي ربي دعنا الزرع سيدي ربي غادي نفكر خمم لي بندار سواش داني ادنوها تجي غاول لهنا ذي المسيح ام قران امين